او في اي شارع او في الزنازين فاكرين ابن الحلال سيد بلال الشهيد هو تاجنا هو اللي يستاهل يبقى اسمه محطوط في كل شارع اسمه مربوط بعيدك يا مصر نفتكرهم دايما كل 25 يناير انتو اللي عملتولنا احلى عيد بكرة عيد عيد يرجعنا الفرحة واي فرحة يرجعنا الاحلى ايام عمرنا مع انها اتأخرت كتير ياه اتأخرت كتير اوي ارجع وافتكر احلى ايامي من 18 لغاية 18 يوم من 25 يناير لغاية 11 فبراير لما كان صبح بيبدأ في محل البقالة بشتري الجبنة واروح الفرن اجيب العيش واعمل لقمة هنية طرية لاخواتي اللي باتوا في الميدان واول موصل الميدان اسلم الاكل فرقنا مخصوص بنات زي الورد كلهم اخوتنا ايديهم ممدودة لاخوتهم في الميدان واطلع طوالي على المنصة اكلم اخواتي كانوا الاف والاف في الميدان اسبتهم واشجعهم وحمسهم واسرخ معاهم باعل صوت والالاف بيرد ورايا اقولهم دي مصرنا ودا حقنا مش حنسيبوا لوضاع عمرنا اه لو الزمن يرجع من جديد مش حنزل للميدان متأخر يومين زي ما اتأخرت ساعتها حعيش اللحظة من اول لحظة واروح مع اصحابي واهلي عالتحرير واسرخ بصوت عالي يسقط يسقط حسني مبارك وعيش احلى غنوة الشعب يريد سقاط النظام وغني واقول مع كل الناس فورة فورة حتى النصر فورة في كل شوارع مصر بكرة العيد احلى عيد اول عيد نعمله احنا ونحتفل به كل الاعياد التانية تولدنا وعرفناها زي ما هي عشناها واحتفلنا بيها لكن كلها اعياد قديمة اعياد ملناش يد فيها بكرة اول عيد بتاعنا عيد الصورة عيد الحرية عيد الكرامة عيد الشعب عيد الامل عيد العدالة بكرة لينا كلنا للي شارك في الصورة واللي ما شاركش وياريت يكون اهل الصورة ابطال الصورة سامعين ومسامحين فاتحين قلوبهم للي قالوا اسفين يا ريس للي قالوا بلاها ثورة للي قالوا دي فوضى للي كسروا مجدفنا اهم النهار دا عرفوا ان النصر لينا ومصر ليهم ولينا حطوا اديكم في ادينا نبدأ مع بعض الكلام نغمض ونشوف سوى الاحلام نفس الاحلام كفاية الازل اللي شفناه من عصابة غنوا علينا وسرقوا بلدنا عرى بابا خلاص مبارك مفيش وهو اصلا كان مفيش فكريم من القصيدة الروعة لعمنا احمد فؤاد نجم قبل الصورة كأنك مفيش هو حد ينسى ان سوزان وجمال والاخ الشريف كانوا متوهينه ومضبطينه ومنيمينه ومعاهم ريموت كنتروله هو حد منا ما شافش المر مدأش الظلم في زمن مبارك مين ينسى وزيره حبيبه واتحك معايا لان اسمه كان العدلي والعدل هو اخر حاجة في حياته عدله كان بعيد عنه وعنا بكرة العيد احلى عيد اول عيد احنا اصحابه والعالم يشهد علينا ومعانا اننا اصحابه بكرة العيد عايزين كل مصري ينزل معانا في اي حتة يحتفل بعيد وعيدنا وعيد مصرنا الشريفة بعد ما غسلنا في الميدان كل البقع اللي لطعها مبارك ونظامه على وشنا بكرة العيد اياكم تعودوا وتقولوا ده زحمة بكرة العيد اياكم تتفرجوا على العيد على الشاشات كل واحد لازم يحتفل بعيده مع اخواته في شوارع مصر بس مش عايزين ازية مش عايزين فوضى مش عايزين يا جماعة خساير احنا نزلين نبني نحقق املنا نكمل عملنا نعلي بلدنا معادي معاكم بكرة مع كل واحد مصري اصيل في الميدان والنهاردة ما عدنا مع ضيف ولا كل ضيف ضفنا النهاردة راجل مصري منقوع بمية نيلنا شاب صعيدي من انا من انا تقدر تقول من سهاج اه من سهاج مخواله هناك ومن القاهرة طبعا ماهو فيها عاش وتعلم وتكلم وشاف وتشاف وفرح وخاف ضفنا الكلمة صنعته ضفنا كل حتة في ارض مصر من العريش لسيوة لراس البر لأسوان تحت هي حتته ضفنا شاعر والله كان شاعر من بدري كان شاعر بقلم اهله اللي شافهم وكمان اللي ما شافهمش شاعر بالألم لو جاره اتظلم شاعر بالحزن اذا مات بريء في اي سجل ضفنا شاعر وفي الزمن قالوا الشاعر موضة قديمة لا تكسف ولا غير مهنته ولا ساب حتته شل ألمه وعلمه من غير ما يعمل زي اهل الموضة لا راح لقتي ليه ولا طلع من استوديو لستوديو ضفنا رجع للشاعر هبته ضفنا شاب مصري جميل بطبعه بشهمته في شجعته ضفنا ما كانش تولد لما مبارك خد الحكم وفتح أبواب الظلم ضفنا لما كبر ما صدقش نفسه لما عرف ووعه ساب المراقب أدري شارخ على الرجولة عرف الملعوب وفهم بسرعة الفولة عرف ان الشغل والمرمطة بس للغلابة وفلوسهم ما تدخلش جيبهم إلا بعد ما مبارك وشريفه وحبيبه ونظيفه وعزه وجماله كلهم لازم يخصموا منها العمولة ضفنا فرك عينيه وهو لسه في جنوب الوادي واستأنضف وأطهر ناس في وسط الصعيد بقى يا ناس معقولة الغني هو اللي يسرق والفقير يجيب لقمته من أعر الأناية حتى لو تمنها يغرق قبل ما نسمع ونستمتع بقصدته قصدت الثورة جوحة عن حال مصر أقدم له وأقدم لكم عمل المتواضع قصيدة قلتها في اليوم العاشر في الثورة من على المنصة على قدنا طبعا ما احنا بالشعر عنوانها التحرير مش بعيد بقول فيها حكومة ولا عصابة اللي بيحكمونا بالنفاق والكدب والضلال العصابة اللي نهبت البلد وسرقونا حللوا النهب وحرموا الحلال العصابة اللي تلموا حوتوا كبرهم بالأفاعي وطردوا كل الرجال العصابة اللي فرغوا العقول وروعوا القلوب وخلوا الكبار عيال معقولة كل وزير لم المليارات كان بيحكمنا ولا بيرتشي واللي اسمه زي عمله زي شكله بينشر أكاديبه ولا بيفتشي واللي فاتح الغاز لليهود شغلته يرتب المظاهرات علم افتشي واحد لا هو حبيب ولا عادل ولا حتى بني آدم ولا إش وإحنا ما إحنا جيل ورى جيل مرعوب وخايف والشعب نايم كل همي ألقى شغلانا ومطرح عايز أستر عيالي الله دايم كلنا سكتين على الأهاوي قعدين أجيب شيء وطولة ولا آيم واللي منا ينطق يخطفوه يسحلوه زي المعيز زي البهاي وفي ليلة كان الأمر فيها غايب والنجوم مكسوفة تطلع شبابنا على الفيسبوك البنت قبل الولد أوعوا تستهيفوهم عددهم كتير خمسمية ولا ألف كامل عدد وبكرة حيتملي المدان المدان دا كله حيفرشوا خيامهم إحنا الوتد طلبتنا قليلة يحكوما بخيلة يا قطة عليلة وعلى شعبك أسد ما بيتغيروش العدل قال اضربوهم امسكوا الودة واللي هناك وأنابل الدخان رز بيترمى تعمي الشاب وتنزله ما فيش حراك والرصاص المطاطي للي مش يطاطي الحققفلوا الشباك والرصاص الحي لعبة طاير فاكرين التريكتراك يا كبرنا بينكم وبيننا ايه بلاوي خطاوي ولا ما سفات يا نظام يا ترى بينك وبين العدل ايه بحور ولا محيطات يا حسني يلا ارحل بمالك وجمالك عشان ننسالك كل اللي فات يلا من غير وداع ولا اعتاب بس هناخد اصورك والمليارات والفتحة للشهدة الورد اللي فتح في الجناين الفتحة لخالد سعيد زرعوا لينا الامل وكل زرقة حرية في بلدنا بيرويها دم شهيد خلاص كل واحد فينا هيعلي من بكرة صوته من بحري لاخر السعيد خلاص كل زعلة حيلمنا تاني المدان عرفتم وعرفنا التحرير ما بقاش بعيد نروح للشعر الاصيل ضفنا هو اللي كتب عن نفسه وعن مصر وعن عصره هي نسمع قصيدته التي اختار لها عنوان جحى عن حال مصر ولا ابالغ اذ قلت انها كانت احد احد خزانات الوقود احد خزانات الوقود المهمة في ادارة محركات ثورة خمسة وعشرين يناير يقول شعور سخيف انك تحس بان وطنك شيء ضعيف صوتك ضعيف رأيك ضعيف انك تبق قلبك وجسمك وانك تبق قلمك واسمك ما يجبوش حق الرغيف سألوا جحى عن سر ضحكه قالك اصل اتنين وشبكه اللي كان من تحت ميت واللي كان من فوق كفيف ده شعور سخيف وشعور سخيف انك تكون رمز الشحاتة تبني مبنى للشحاتة تعمل وزارة للشحاتة يا ساق يا ساق يا دوري عدي فوقي ودوسي نصبوا علي وشحتوني فلوسي ربطوني فيك حتى ما اتغميت هم اللي فرحوا ووحدي انا اتغميت انا اللي صاحب البيت عايش بدون لزمة ولما مرة شكيت ادوني بالجزمة انا اللي زرق دهب بتأكليني سباخ ان كانت تدق ان كانت تقلو دلع بزيادة دلع كباخ لا شفت فيكي هنا ولا شفت فيكي طرف كل اللي فيكي ارف كرمتنا متهانة واللؤمة بإهانة بتخلفين ليه لما انت كرهان عنوان حلقتنا بكرة العيد وضيفنا الشاعر هشام الجخ هويس الشعر العربي ونبدأ بتقرير عن استعدادات ميدان التحرير ليوم غد قبل ان نستقبل ضيفا ولا اشكع